الفول عند اللقيس طعم تاني ونكهة رائعة. ما تقولوا إلا أنا محضر الفولات. رح أنا فرجيكم كيف بيعملوا الفول اللبناني خطوة بخطوة. ليش؟ الفول عند اللقيس طعمة غير شكل ونكهة رائعة. ما تقولوا يا جماعة إلا الفول اللبناني الأصيل. ما اجى ضاق الفول، ذوقوا الفول بكل فروعتنا بلبنان، زحلة، شتورة، بعلبك وبيروت. ليه لونه هيك حلو؟ لأن بنسلقه وبنحط معه عصير حامض ليحافظ على لونه. رح احط أنا فول، حمص حب مسلوق، توم مطحون، بنحط هالقد ما تكتروا تنزعوا طعمة الفول، كمون، ملح، زيت، حامض.